شباب يوم وقال لها يا زينب قرب يومي يختف ياي جبت وياك يختف ياي جبت وياك لو ماي ترى نار العطش تسعر علي اخت الهب بقلب النار ابويا كمل من أنا نسوانكم نثران قذا الهين ردون لو يرحل لها الهين أنا نسوانكم نثران قذا الهين ديون لو يرحل لها الهين أنا الشي عنهم أنا جويعد وشي عنهم يلا سيد حيدر يحملون وانا اتفكر لهم جايب حسي يا دنيا بلوت وشكواي حسي وغاب الضيم عن الويل حسي نريد أصرخ وسمع الناس نريد أصرخ وسمع الناس حسي متى تحسين يا دنياي بيا متى تحسين يا دنياي بيا ونحيل ذب العود الصبور والضيم ذب العود الصبور والضيم ونحال حساب احزام ظهر نقطايا ونحال يا هل راية وين وياي يا هل راية وين وياي ونحيل على الراحة وترك لك ما تبيه يعبر ونين على احباب قلبي يلا سيد حيدر سيد حيدر صوتك حلو أنا الوالدة والقلب لهفان وادور عزبني وين ما كان ودوير عزبني وين ما كان شي يرضى عنهم وانا جويعد وشي يرضى عنهم شي يرضى عنهم وانا جويعد وشي يرضى عنهم بويا يحملون
وانا اتفكر الهوم اعزاز كلهم ما ينسون اعزاز كلهم. اعزازه هني كلش علينا اعزازه هني بويا ما لايقينا انا يا ثوب الحزن ما لايقينا ثوب الحزن ما لايقينا انا كنا يكون نشيل للمقبره كنا بويا ما يشبع منا يا بعد القلب ما شبع منا. لا تبكون لا تبكون لا تبكون يما لا يا لا تبكون لا تبكون ترى منكم بالنجف مدفون. قلها بعاده يوم شانا وليل نجف وبعاده شايله وللنجف وبعادها شبايب بعمر الورد راحه اعزاز قلبي البكي انا عليهم وهواي نسوانا كيف عزازيني ضع للحرام شي وصله عباس ها ترجع بعد لو قلهن كان الله خلى خبرك مو مطار هذا اللي يطير شنو هاي دموع زينة من سبوها هاي دمعات اليتامى تريد ابوها وهاي دمعة من رقي القيدوه يا حسين يا حنين اش قد نحبك يا حنين. يلا سيد يلا يا حسين انت يا حنين انت من هنا يا حسين انت حنين انت من هنا واحنا فقرة وحين هو البي محنا يا ابوي. تقول له لي حسين حاضر ويانا بالمظاهرة هو يحمل الشهداء. تقول له لي يا حسين جيب الولد لي وعلى الحنين يا حسين جيب الولد لي ما هو ليد وحطن على دي أنا لا قال أمي ولا خذاني أنا ولا خذاني ولا خذاني لا قال أمي ولا خذاني ولا خذاني قلها يما الشايلة وهنا وسدا والباب
وجيت بفراق الاحباب على ابويا على ابويا على ابويا. حاضرنا امير المؤمنين سيد جاسم. وانا شلون ونيت ذيك الونه العربيه، قالوا من هاي العناقه واذا بجي صار مثل الغنم صاحوا ويحكم قفوا وزينب واقفه عالتل. خويا ودونا ابن زماني مصايب كربلاء ودوعة امي. وهاي شلون ونا شباب الله يرحمها هذاك اللي يقول يا محمد الخاضات عازتها عازة وين ما وراها صياح وحشة. والله شقد راحوا من عندنا اعزاز يا ابويا وشبابنا راحت. كما قالها امير الجنة امير المؤمنين الشهداء هم امراء اهل الجنة حقيقة هاي. وبعد شلون ونت بعدها حقها زينب بنت من على ابو فاضل قل عبايا يسرى لي على هونيك وش عدهم اعدائك يندهونك قل لا لون تغير وعقلونا. شوفا ويا نبشار بيك انا بشار بك لا تقول مدري يا عباس يا صوان خدري. راكم العليلة وين عباس يا خالد وينك يا كشخة ضاعني جابوهني طوالي وهزل ما تقعدي ترتشبني. هاي القصيدة إلى الشاعر خادم الحسين الشهيد البطل بطل المظاهرات علي نزير جاو. نسوانك بعازة زليم ضعن الحرام شي واصله عباس ها ترجع بعد لو قلني الجنال. صلى على محمد وآله نسلك من كلام شاور.